السلام عليكم ومرحبا بكم في صفحتكم وقناتكم، قناة اثاث الثقة. خاوتنا، هذه السمانه رانا جبنا لكم بزاف les modèles تاع les salons جدد خاوتنا كما راكم تشوفوا. بصح اليوم جبنا لكم le salon فيتو كما راكم تشوفوا خاوتنا، اضربوا عليه لمحه ودوك نشرحوه لكم. السلام عليكم، أزل في مرحبا بكم معنا toujours في محلات اثاث الثقة. اثاث الثقة كما عودتكم كل يوم جديد. اليوم جبنا لكم le salon فيتو، salon la couleur باهي باهي بزاف، la couleur لي sûr et certain مش راح تلقاوها في محل من غير محل اثاث الثقة. الصالون هذا اللي خدمناه ب six places، حاب يقول six places و le même temps تاع ضيق. الصالون هذا اللي عنده un petit salon يجيه حاجة باهيه وشابه. نبدا لكم في ال deux places تاعو. ال deux places تاعو اللي مخدومة القاعدة تاعو D 30، حاجة بال garantie من محلات اثاث الثقة. La finition هاي قدامكم، شوفوا الخياطة خاوتي، شوفوا la finition كيف مخدومة bien، كيما يقول لك ال design تاعو والديكور تاعو كلش كيما يقول لك من مضمونه من محلات اثاث الثقة. درنا لكم des boutons هنايا، même الظهر تاعو D 30، حاجة خشينه وبال garantie. La carcasse ديالو مخدوم بال bois rouge. شوف ال pieds تاعو اللي مخدوم بال fonte، كي نقولوا حنا fonte حاب يقول عالزديد ولا على التكسار ولا حاجة مضمونه toujours كيما قلت لكم من محلات اثاث الثقة. Trois places تاعو كيما راكم تشوفوا ما فيش بزاف، ماهوش large بزاف، يرفد كيما يقول لك يرفد trois personnes في الضيق، حاجة لي باهيه باهيه و bien bien finie. درنا لكم هنايا des jetés، même تقدر تكوموندي une autre couleur في les jetés، و même في ال tissu تاع الصالون عندنا plusieurs tissus. Les places تاعو يخرج ثاني شوية large عليهم، هو اللي خرج فيهم الكبير كامل، يكون فيه واحد ال un mètre، وهنايا يكون فيه 2 متر 10، ومن يكون واحد ال un mètre 40، un mètre 50. حاب يقول كي يقول لكم تاع ضيق تاع ضيق. الصالون هذايا اللي خدمنا لكم la finition، جوز معايا تشوف هاوليك la finition تاعو anti-tache، tissu تاعو anti-tache premier choix من محلات اثاث الثقة. واش راح نقول لكم خاوتي، رانا كل يوم جديد، انتظرونا. 16 مليون 800 السعر تاعو هذا كما راكم تشوفوا 16 مليون 800. واش راح نقول لكم في الاخير، كثرونا من ال j'aime، abonnez معنا، خليل راه معاكم يقول لكم سلام.